هم بواري وشايلين بواريهم واقفين باب المدرسة، يحملون بواري والات جارحة. هذول شوفهم، هذا بيدهم بوري، تجمعوا بباب المدرسة منتظرين الأستاذ والطلاب يطلعون. وكأنه ماكو حرم مدرسي. هذا الملقب، هذا شو يلقبوه بالله؟ هذا الجنية ما اعرف يسموه. هذا ابو شبقة شو يلقبوه؟ احمد ابو حية. احمد ابو حية ما اعرف شو اسمه. هاي الاسماء ما شاء الله عصابات ما فيها. يتهددون للمدرسة، يدخلون داخل الحرم المدرسي وكأنهم ما داخل المدرسة ولا حرم مدرسي. هاي بواريهم والعصي مالتهم. هاي هنا بعض بواريهم. وكأنه ما طبن على مدرسة. هنا يتهددون. المدرس على الطلاب. بدأوا يتجهون من جديد.